اللي بالعادة هون لاقي كائنات فضائية أيام بالساعات من الليل. خلونا ننتظر ونشوف. وال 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 وال، شفتوا صحن الطائر؟ وال، وصلوا وصلوا وصلوا. من بعد هالرحلة السريعة داخل آخر حلم شفته بعد كتابة محتوى الفيديو، رجعت لكم بحكمة ستبقى للأجيال القادمة. الصحون مش مفترض انها تطير إلا لما يتخانق الشيف مع السوشيف، أو هيك كنت مفكر، لأن التاريخ البصري وثق أكثر من مرة أجسام غريبة عم تطير وعم تعمل أشياء ثانية كمان، أشياء مرات ما بتكون لطيفة. سموها تفاعلات مع ظواهر جوية غير محددة. هيك وصفت وزارة الدفاع الأمريكية محتوى 3 مقاطع فيديو قصيرة. ممكن أحضر معك الحلقة؟ ممكن طبعا تكرم عينك، بس خليني نزحلك شوي تطلع بالكادر. منيح هيك؟ ممتاز. منعيد. سموها تفاعلات مع ظواهر جوية غير محددة. هيك وصفت وزارة الدفاع الأمريكية محتوى 3 مقاطع فيديو قصيرة التقطها طيارين تابعين للقوات البحرية وتم تداولها لسنوات. الفيديوهات بتظهر أشياء مثل أجسام طائرة مجهولة بتتحرك بسرعة صورتها كاميرات تستخدم أشعة الإنفراريد. أنشأ البنتاغون بالفترة بين 2007 و2009 برنامج للتحقق من الأجسام الغريبة تحلق في السماء. صحيفة نيويورك تايمز نشرت الفيديوهات وعملت مقابلات مع الطيارين اللي رصدوا الأجسام المجهولة، وقالوا إنها بلا محركات ولا أجنحة، وإنها بتطير بسرعة بتوصل لسرعة الصوت، وإنه عندها قدرات مثل التوقف فجأة أو الانعطاف بزاوية 90 درجة بشكل غير معقول هندسيا بالنسبة ليلي توصلت له تقنيات الطيران حتى اليوم. سنة 2020 نشرت وكالة الاستخبارات الأمريكية CIA أرشيفها الكامل المتعلق بالأجسام الطائرة واللي جمعها موقع بلاك فولت. الأكيد اليوم إنه ما حدا قادر بقى ينفي وجود هيك ظاهرة، حتى لو البشرية ما زالت مش قادرة تفسرها لحد اللحظة. كيف بلشت قصة الأجسام الغريبة اللي عم تزور الأرض؟ ما خصك. اوكي. بيوليو 1947 الطيار الامريكي كينيث ارنولد كان شاهد على جسم غريب بحلق بالجو، وقال بمقابله اذاعيه انه مستعد يحلف على الانجيل انه شاف صحن طائر بلا ذيل وبلا اجنحه عم يطير بالسماء قدامه، ورسم صوره لهالجسم وسلمها لقاعه هاملتون العسكريه الجويه بكاليفورنيا. بالسنه نفسها طيار الخطوط الجويه الامريكيه المتحده اي سميث كان شاهد هو وطاقم طيارته على 9 أقراص بالسماء عملت مناورات لمدة 45 دقيقة كاملة. وكمان بالسنة نفسها مئات الأشخاص أبلغوا محققي القوات الجوية الأمريكية أنهم شافوا الأطباق بعيونهم. بمذكرة سرية من رئيس الأركان القوات الجوية جنرال ناثان توينينغ قال بحرفيته إن الظاهرة التي تم الإبلاغ عنها هي شيء حقيقي وليست خيالية، وقال انه الاقراص اللي ظهرت بالسماء معدنيه ولها قباب بالاعلى، وانه غالبا ما بيشوفوها على شكل سرب مؤلف من 3 ل 9 صحون. سنه 1950 وبشهر مايو كانت إيفلين تيرنت عم تطعمي بامان الله الارانب تبعولها بالمزرعه، واذ بيطلع قدامها جسم بالسماء. ركضت على زوجها وعيطت له، جاب الكاميرا والتقط صورتين لهالجسم. وبسنة 1952 طيارين أمريكيين بيرصدوا سرب من 8 أقراص ضخمة عم بتطير بشكل منتظم فوق خليج تشيسابيك بولاية فيرجينيا الملاصقة للعاصمة واشنطن، وقالوا إنه الأجسام اقتربت منهم بسرعة ما بين 6000 و 12000 ميل بالساعة. بعد أسبوع كانت الضربة الكبرى. بلش غزو العاصمة الأمريكية واشنطن، بس رصدت أجهزة الرادارات 7 إشارات ضوئية غير معروفة. الرادارات الموجودة بمطار رونالد ريغن مش واحدة اللي أبلغت عن الغزو، كمان المراقبين القاعدة الجوية أندروز قالوا نفس المعلومات قبل ما يختفي كل شيء عن خريطة الرادارات بعد دقائق. وكالة الاستخبارات المركزية أصدرت مذكرة داخلية سرية وطالبت بالاهتمام الفوري بأي شيء غير مبرر بمر بمحيط منشآت الدفاع الأمريكية الرئيسية. سنة 1955 أقلع الطيار الأمريكي ويليام كولمان برحلة روتينية من ميامي للقاعدة الجوية بولاية ميسيسيبي لتسليم قاذفة بي 52. خلال التحليق لمح مساعده ضوء قوي بالسماء. فكروا كولمان بالبداية انعكاس للشمس قبل ما ينتبه انه جسم غريب عم بيحلق بالسماء. من شباك الطيارة انتبه انه الظل على الارض لهالجسم هو دائري، وانه هالجسم ما عنده لا ذيل ولا عنده اجنحة، وفجأة انطلق بسرعة كبيرة وارتفع بثواني آلاف الأقدام بالسماء واختفى. بشهر أبريل 1964 وبجزيرة سوكورو بنيو مكسيكو الضابط بالشرطة لوني زامورا كان عم بيطارد سيارة مسرعة قبل ما ينتبه انه في سحابة دخان كتير كبيرة. حشريته قالت له لا تكون كسول يا زامورا،
المطاردة بتلاقي غيرها، هيك دخنة ما بتصير كل يوم. وحشريته قالت له روح شوف إذا حدا عم يشوي ديناصور وعامل دخنة، بس المفاجأة كانت جسم أبيض كبير. حاول زامورا يبلغ المركز بس اللاسلكي كان خارج الخدمة لسبب غير معروف، وإذ بشوف شخصين صغار لابسين أبيض عم يبرموا حول الجسم الأبيض يلي على شكل صحن. وباللحظة يلي التقت عين زامورا بعين واحد منهم، قرر زامورا ينزل من السيارة، وبهيدي اللحظة تحديدا انطلق المركب وحامل معه هودي الشخصين بسرعة كتير كبيرة، لدرجة انه زامورا قال بإفادته انه شاف النار من تحت الصحن الطائر. بعد مغادرة المركب الغريبة اشتغل اللاسلكي بنفس اللحظة وحضر على ساحة الحدث المحققين، واكتشفوا انه الدعسات صغيرة وانه لا تتعدى حجم الكف. هالشي بيعني انه دعسات اشخاص صغار. طبعا بلشت البلبلة بأمريكا، ووسائل الإعلام هون مثل أي وسائل إعلام بكل بلادنا بتحب تقول وينقال ويقولوا لها. ووسط الضغط على الحكومة كلف سلاح الجو لجنة خارجية من العلماء لتحرير حالات مختارة وتسوية الأمر مرة واحدة وإلى الأبد. هاللجنة كان بيرأسها الفيزيائي إدوارد كوندون. بعد إطلاق المشروع بشوية وقت قال كوندون للعامة إنه موضوع الجسم الغريب هو هراء، وهيك بيكون إدوارد خض قنينة للجمهور اللي نام ونسي وقام يتسلى بخبرية تاني نهار. وبعد سنتين من التحقيقات اللجنة قدمت تقرير من 1400 صفحة قالوا انه اغلب الحالات كانت بسبب مشاكل بالرادارات او بسبب حالة الطقس. وبسنة 1966 وبولاية مونتانا كان الملازم سلاس قاعد بأمان الله بغرفة التحكم تحت الأرض بقاعدة مالمستروم للقوات الجوية. يلي ما بيعرف عن قاعدة مالمستروم فهي خط الدفاع النووي الأول لأمريكا، كانت صوامعها مليانة بصواريخ مينوتمان يلي تعتبر أقوى ب100 مرة من القنبلة اللي دمرت هيروشيما. خينا سلاس جاء اتصال من واحد من الحرس يلي فوق الأرض وقال له فيها حرفيا في جسم مضوي بالسماء لونه أحمر عم بيحوم فوق البوابة الأمامية للقاعدة مباشرة. وفجأة وكأنك بفيلم الصواريخ بالقاعدة بتفوت بحالة الحظر وبتتعطل نهائيا وتبلش تخرج عن الخدمة واحدة ورا واحدة. بس حلق الجسم بعيد رجعت الصواريخ لحالة التأهب من تلقاء نفسها وكأن شيئا لم يكن. سنة 1969 ورغم كل اللي خبرتكم إياه سلاح الجو الأمريكي سكر ملف التحقيقات إلى الأبد. أعزائي سكان كوكب الأرض، أكثر ما يثير الاستغراب هو قديها المخلوقات غير المعروفة ذات الشكل اللطيف عندها انجذاب نحو المنشآت النووية. يعني لو طفل قدام واجهة مجهر شوكولا كنا تفهمنا الموضوع أكثر، بس بالمقلب الآخر من الكوكب وبسنة 1982 وتحديدا بأوكرانيا وثيقة سرية صادرة عن السوفييت بتقول إنه في جسم غامض حلق فوق قاعدة نووية أوكرانية لتقريبا شي ساعة، وبلا ما حدا يعرف السبب الصواريخ الموجودة بالقاعدة تحولت لحالة التأهب الفعلي وصارت جاهزة للانطلاق، وبلش العد التنازلي قبل ما يتدخل أحد القادة ويوقف العد بإيده. من بعدها غادر الجسم الغامض بسرعة كبيرة نحو الفضاء. طبعا أنا خبرتكم كل هيدا واستثنيت قصة كانت هي المتغير بكل هالروايات. سنة 1959 وتحديدا بمقاطعة بابوا الإندونيسية مجموعة من 38 شخص كانوا شاهدين على صحن طائر كان كتير قريب من الأرض وشافوا 4 ركاب صغار كانوا لابسين أسود، لوحوا لهم فردوا السلام. هيدي كانت أول مواجهة بين سكان كوكب الأرض والفضائيين وبقيت وحيدة لحد سنة 1994 لما نزل قرص طائر بزيمبابوي وكان تلاميذ بعمر 9 سنين شاهدين على الحدث. التلاميذ قدروا يوصفوا الأشخاص، قالوا عيونهم كبار ولابسين أسود وأنهم كانوا بعاد عنهم فقط لأمتار قليلة. أعزائي سكان كوكب الأرض، يمكن البعض يقول خرافات أو مشاهد من أفلام خيال علمي أو هراء وهلوسات، بس الأكيد منه أنه مشاهدة أي شيء بأم العين هو سبب كاف لليقين بوجوده. وبغض النظر عن فهم طبيعته أنت ممكن تشوف ماتش مصارعة حرة ورح تتيقن أنه صار حتى لو كان مجرد تمثيلية. أما السؤال الأهم والأكبر واللي البشرية منتظرة الإجابة النهائية عليه ومن دونه لا يمكن تخطي هذه الحوادث، فهو من وين بيجيبوا الفضائيين صبابيطهم؟ ووين بيغسلوا صحون الطائرة؟ بجاوبك أنا على يا ريت السؤال تفضل. من هون ليكون في جواب واضح بنصحكم تفعلوا زر الجرس وتعملوا سبسكرايب وتطلعوا على المصادر اللي استند إليها سليم بهالفيديو الموجودة تحت بالوصف. إذا حبيتوا المحتوى لا تنسوا بالتعليقات ونشر الفيديو بين أصحابكم الأرضيين والفضائيين كمان.